الشاعرة العراقية حياة النهر. مثل نهر دجلة شقت الشاعرة العراقية حياة النهر طريقها من عراقها المجروح إلى هذا المنفى البعيد، وبين بغداد وفانكوفر مسافة وذكريات، وبين العراق وكندا مسافة واختلاف، وأسماء كثيرة لأناس سكنوا قلب هذه العاشقة العربية الكبيرة. احنا بالنسبة لنا كجيل، يعني قصدي مواليدي كلهم كملوا سادس ابتدائي البنات، وما يصير يكملون بعد، ممنوع. ليش؟ لأنه ماكو متوسطة، اكو بس ابتدائية. فعلى شهادة الابتدائية سنوات طويلة، بس المطالعة اللي أنقذتني. ما تركت يوم يعني بلا مطالعة. أبوي يجيب كتب ومجلات وجرايد توصلني. فبالعزلة مالت المدينة الصغيرة اللي اسمها الصويرة على نهر دجلة واقعة، هذه المدينة الصغيرة هي تربيت بيها إلى سن قريب 20. يلا أجيت لبغداد ويلا رجعت للمتوسطة. كان عمري 13 سنة بديت أكتب الشعر. طبعا أكتب الشعر أولا أنا خرجت ابتدائية وتارك المدرسة. أخطائي كانت بس بالنحو، أبدا ما خطأت بالوزن. دفتري راح عند السياب وعند الجواهري وعند نازك الملائكة. هذول اللي كنت قبل ما أطبع الأغنيات للثورة. هسه شوفوا عندي نسخة من عنده. ما كان عندي شو اسمه ولا دارسة عروض ولا أي شيء يمت القضايا الكلاسيكية مال الشعر، عدا قراءتي الكثيرة جدا للشعر وعشقي للشعر هو اللي خلاني أكتب الشعر وعلى السليقة. بعدين النحو اجى. بالأول كان لا أكتب القافية مسكنة، عرفت شلون؟ بالسكون، مثل عنيف الصراع وفرط الألم يريك من الحادثات النعم ويذهب عنك فتور القنوط وذل السكون وثوب السأم. أسويها ميمية، أسويها مسكنة حتى لا لأنه أدري أنا بالنحو يراد لي مرجع، ما عندي مرجع. فأول قصيدة نشرت لي بالرأي العام مال الجواهري كانت للجواهري، يعني ترحيب بالجواهري كانت، ونشرتها الرأي العام سنة 1950 بداية السنة، بس مو باسمي، فتاة الصويرة. فتاة الصويرة نسبة إلى مدينة الصويرة اللي ولدت بيها، اللي انولدت بيها. وثاني قصيدة اللي نشرت لي هي اسمها حدثيني أحدثت ضجة. قصيدة على مجزرة السجن مال سجن بغداد المركزي ب 18/6/1953. انضرب السجن وانقتلوا 8 سجناء وانجرحوا العشرات، لأنه كانوا يرفضون يروحون للسجن الانفرادي بعقوبة. فحكومة نور السعيد انطت أمر بضرب السجن، سجن بغداد المركزي بال 53. أنا كتبت قصيدة حدثيني يا دهاليز السجون، حدثيني بحديث ذو شجون، عن أبات نابهين عن كمات حاصل. وبعدين حدثيني يا شجيرات الزقاق، حدثيني كيف ساروا بالرفاق في الظلام المرعب الطاغى الكئيب، والهلال الطفل ينحو للمغيب. طبعا أنا كنت كاتبتها والهلال مستعد للمغيب، الجواهري حط لي إياها والهلال الطفل ينحو للمغيب. منصلح هذا بالديوان، كل واحد شوية مصلح لي، سياب هم شوية مصلح لي. إيه. هو الجواهري قال لي أنا خليه عندي الديوان وأنا يطلع لك ذاك الديوان الفاخر. زين أنا أخليه عنده، هو يركض على الرأي العام واتحاد الأدباء والاجتماعات والسفرات. يعني شفته نام عنده حوالي شهرين ما شفته، رحت أخذته قلت له شوية دا راجعة وهذا وسحبت. دخلت الشاعرة كلية الآداب في الجامعة المستنصرية فرع اللغة الإنجليزية، وتخرجت منها وعينت مترجمة في مديرية الغابات العامة في وزارة الزراعة، واستمرت في أداء الخدمة حتى بداية الحرب العراقية الإيرانية، ثم تفرغت للتقاعد. ولدت في الصويرة بمحافظة واسط الكوت
سنة 1934. ما كان اكو تشجيع لا للشعر ولا للشعراء بالعكس، إذا عندك وقت لازم تقضي بالتنظيم وتفتر ورا الحلقات وورا الخلايا، ما لازم يوم واحد أو ساعة واحدة عندك تختلي بيها. ماكو تشجيع، اكو بالعكس كبح. الحد هسه اكو هو بين المثقف وبين السياسي، والمثقف هو المثقف السياسي هو هم مقبوح، حتى هو إذا كان سياسي مقبوح من الناحية الثقافية. لا، ما لازم يكتب، ما لازم ينشر شعر، ما لازم يكتب ديوان. ما الاستعمار ما ينتظر حتى نقعد نكتب دواوين، عرفت شلون؟ وفي قصيدتها المعنونة عتاب ولوم تقول الشاعرة بتحدي امرأة: سوف لا أكتب في الفجر رسالة، سوف لا أكتب عن سهدي مقالة، سوف أقسو مثلما تلذع قلبي، سوف أقسو، أفهل يرضيك أن أقسو عليك ويموت الحب شلوا في يديك؟ ويقول شاعر العراق بدر شاكر السياب عن شعر حياة النهر معلقا على ديوانها الأول أغنيات للثورة: إن ديوانها هذا يحمل بين تضاعيفه ملامح شاعرة مبدعة، شاعرة سوف تكون. حياة كلش يعني خاملة تقريبا، أكتب بها باليوم فد ساعة ساعتين تبييض مذكرات، وأقرأ فد 4-5 ساعات، أو أعيد قراءة الأشياء اللي قاريتها، وأتابع الأخبار، أخبار الوطن وأخبار البلاد العربية، أتابع الأخبار. فالحياة كلش جافة وغريبة وقاحلة وما تشبه حياة البشر. يعني غرفة 4-3، هذه الغرفة هي اللي أنا أعيش بيها التلفزيون وبيها كتبي ودفاتري ولا شيء آخر، بيها شباك يطل على الشارع. ما أقدر أفكر يعني أكتب شعر، ما فكرت أكتب خاطرة واحدة. ما عندي حافز ودافع، ما عندي مجال أفكر به صح. ما يفكر صح ما يقدر ينتج صح. ومع الحياة تواصل الشاعرة حياة النهر مشوارها، لكنها في الوقت ذاته لما تزل ترفض وتقاوم المنفى وتعتبره خارج هذا الزمان. في وقت ما سمحت لي الظروف، يعني حد أدنى من الظروف اللي تسمح لي، أرجع الصفوف العراقيين اللي ما أقدر، يعني مثل السمك من يطلع من المي يموت. يعني هو موتي هو هذا، لأنه يعني أنا بعيدة عن العراق وبعيدة عن الجو اللي كنت عايشة به كل العمر. ودعنا شاعرتنا الكبيرة حياة النهر بعد أن تركت معنا صوراً وقصائد وذكريات ممزوجة بعطر ذكرنا بياسمين بغداد.